هذه أقوى مباراة يلعبها أيوب الكعبي بعد كأس إفريقيا. هنا سيثبت أيوب تعافيه من متلازمة المشاركة في الكأس الإفريقية بتسجيل هدفين رائعين، الأول برأسية جميلة والهدف الثاني بعد تمريرة حاسمة من أحد رفاقه، ويسجل الهدف في الزاوية الصعبة عن شمال الحارس، وتتوالى سلسلة الأهداف ويلغى الهدف الثالث بسبب خطأ في حق أحد المدافعين من فريق اليوفي. الهدف الرابع جاء بعد ضربة جزاء، وينتهي اللقاء على واقع الإشادة لأيوب الكعبي. وكان نادي أولمبياكوس قد أعلن سابقا تجديد عقد أيوب الكعبي إلى غاية صيف 28 مع إمكانية التمديد بعدما تألق في تسجيل الأهداف حوالي 18 هدفا هذا الموسم، ويصل الراتب السنوي لأيوب الكعبي حوالي 3 ملايير ونصف. اللهم بارك. لا زال للمتعة بقية، لا زال. الله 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 ابتسم لأصحاب الدار، لأصحاب الضيافة، يحاول، لا زال بحث عن تسديد، ولكن ننتقل إلى زكريا الواحدي، اللاعب المغربي المحترف في فريق جنك، الذي قدم أداء رائعا ومتميزا سواء في التمريرات وفي المراوغات. استطاع تسجيل هدف في هذا اللقاء، هدف السبق. للإشارة فإن زكريا الواحدي عنده 9 أهداف في 34 مباراة و3 تمريرات حاسمة. تقدم نحو الطريق يجرف، يرفعها يلعب ثم تسديدة خطيرة خطيرة خطيرة، ولا جميل. يا سلام على محاولة خطيرة. فنان هذا الولد، فنان هذا المغربي زكريا الواحدي، له من جول 1-0. هو الذي بدأ الحكاية وهو الذي كتب الرواية، هو الذي جاء بهكذا جول. ارتكب الخطأ من أمامها، النقلة للأمام، الكرة عز الدين أناحي لعبها. حديث كل الحديث عز الدين أناحي من هنالك، والانطلاقة ويفضل العودة للوراء. بعد ذلك المحاولة يلعبها عند أناحي خلف الدفاعات، هذه نقلة بعد ذلك للأمام، وكرة لازاز مارتينيز إلى أناحي والضربة من متى اليسرى، كرة تلعب عن طريق عز الدين إلى بليند، وحكم اللقاء ماذا يقول العب في لقطة بحثوا عنها جيرون، لعبة داخل منطقة الجزاء، جيرون أخطر. هذه أول مباراة رسمية لأناحي بعد العودة من الإصابة، واستطاع تسجيل هدف ثاني لفريق جيرونا، وقدم أداء متميز، ويبدو أن حالته البدنية في تحسن مستمر، وسيلعب المباريات المقبلة كلاعب أساسي بعدما كان بديلا فقط بسبب الإصابة. داخل منطقة الجزاء بلينز، والضربة يغير الاتجاه باتجاه إنياكي ويليامز، لا زالت الخطورة. أناحي والضربة، وأوناي سيمون على مرتين، أناحي الأسد المغربي كاد أن يغير لوحة النتيجة. سانيس يلعبها أمامية، ركلة ركنية الآن تلعب داخل منطقة الجزاء، عرضية داخل منطقة الجزاء، وبعد ذلك مرة ثانية خاوري يلعبها داخل منطقة الجزاء بالراس، وحارس المرمى جازانيغا مرة أخرى تصدي لكرة. الآن بتعود عز الدين أناحي من الناحية اليسرى، التبديل، الضربة قد تأتي أناحي الأسد مع الأسود، والكرة والمحاولة، البديل قد يعلنها المحاولة لا تزال قائمة، وأناحي أسد الأطلس للأسود يعلنها، أسد الأطلس للأسود يسجل. يا الله على كرة أناحي، والضربة المغربي يعلنها في وقت يبحث فيه فريق جيرونا عن التأمين والأمان. الأسد المغربي أناحي يسجل.